السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه لا فيديو اللي ان شاء الله غادي نبدا فيه لا بروميير ايبيزود ديال ميكرو ايكونومي 2 اونتر بارونتيز لا تيوري دو برودكتور. يعني غادي نشوفوا من بعد ما شفنا لا تيوري دو كونسوماتور في اس 1 غادي نشوفوا دابا لا تيوري دو برودكتور. دونك بالنسبه لينا قبل ما نبداو ندخلوا في لي ديتاي ديال لي كالكول وفي لي ديتاي ديال لي تيوري ديال لا تيوري دو برودكتور، اول حاجه خصنا نعرفوا الفوكابولير اللي كيتستعمل في هذا الموديول. هذا الفوكابولير يعني لي ديفينيسيون اللي خصنا نعرفوا باش اننا نفهموا داكشي اللي جاي. دونك اول حاجه لا برودكسيون. شنو هو لا برودكسيون؟ لا برودكسيون هي لاكتيفيتي دو ترانسفورماسيون دي انبوت اون اوتبوت. يعني كيكون عندنا بليزيور انبوت، لي انبوت هما لي فاكتور دو برودكسيون كيخصنا نحولوهم لي اوتبوت. ديك العمليه ولا ديك لاكتيفيتي هي اللي كنسميوها لا برودكسيون، ولا لي اوتبوت هنايا كنعني بهم لي بيان او لي سيرفيس اللي هما فينو. داكور. دونك la production est l'activité qui permet de transformer les facteurs de production en services et biens. Deuxième chose اللي خصنا نعرفوا في هذا الموديول هذا هما لي فاكتور دو برودكسيون. اشنا هما لي فاكتور دو برودكسيون واشنا هما الانواع ديال الفاكتور دو برودكسيون. لي فاكتور دو برودكسيون هما دوك لي مويان اللي كنستعملوا باش اننا نديروا لا برودكسيون. دونك لي فاكتور دو برودكسيون في لا ديفينيسيون سي l'ensemble des moyens utilisés pour produire les biens et les services. اشنا هما الانواع ديال لي فاكتور دو برودكسيون اللي عندنا جوج الانواع مهمين بزاف اللي غادي نستعملوهم بزاف. كاين لو طرافاي وكاين لو كابيتال. دونك بالنسبه لو طرافاي كنرمزوا ليه توجور ال، ها هي كنرمزوا ليه بال. كيفاش كنميزوريو لو طرافاي؟ ميزوري اون نومبر دو سالاريي، يعني شحال عندك من سالاري، ولا اون نومبر دور دو طرافاي. ولكن احسن حاجه هي نستعملوا نومبر دور دو طرافاي. غادي نقول لكم من بعد علاش، لان غادي نهضروا على دي زيبوتيز ولا دي كونديسيون ا فيريفيي على هاد لي فاكتور دو برودكسيون. كيخصنا واحد الكونديسيون يتحقق في لي فاكتور دو برودكسيون كتحقق غير في النومبر دور دو طرافاي. كاين دوزيام فاكتور دو برودكسيون كاين لو كابيتال. لو كابيتال اللي كنرمزوا ليه توجور كا. لو كابيتال اشنو كنعنيو به في هذه الحاله؟ هذه هي لونسومبل ديال لي ماشين اللي كنستعملوا اوتيليزي دون لا برودكسيون دي بيان سيرفيس. هنايا غير في هذه الحاله هذه. علاش؟ لان لو كابيتال ملي كنبغيو ندرسوه من بعد ان شاء الله غادي تشوفوا اللي غادي يكمل. لو كابيتال راه فيه بزاف الانواع، ما فيهش غير لي ماشين، فيه باغ اكزومبل لي باتيمون، فيه لو كابيتال هيومان ديال لي سالاريي، فيه لو كابيتال سوسيال اللي هما لي كليون، فيه الريزو ديالك، فيه بليزيور تيب دو كابيتال. دونك فينا حنايا غنحاول ما امكن نريدويو هنايا في لونسومبل دي ماشين. كاينه لا تيغ اللي كتعرفوا كامل اللي كتميزورا بالهكتار ولا بالمتر كاري ولا بالكيلومتر كاري. دونك هنايا هاد لا تيغ حتى هو سي فاكتور دو برودكسيون، ولكن غالبا ما كنستعملوش في هذا الموديول هذا. اللي كيبغي يدير دي موديل اللي هما تري ديفلوبي و في الايكونومي هو اللي كيستعمل هاد لي فاكتور دو برودكسيون. دونك غادي ننتقلوا لحاجه ثانيه اللي هي غادي نستعملوا بزاف هذا لا فونكسيون دو برودكسيون. اشنا هي لا فونكسيون دو برودكسيون؟ هي لا فونكسيون كي اكسبريم لو لien et la relation entre quoi ou quoi. دونك يكون عندنا لي فاكتور دو برودكسيون وكيكون عندنا لا كونتيتي برودويت اللي كتربط بيناتهم هي لا فونكسيون de production. Donc il exprime la relation entre les facteurs de production et la quantité produite. وكنرمزوها coulomb la quantité égale F2 كتكون en fonction de plusieurs variables. ولكن حنا كما قلت pour simplifier les choses غناخذوا غير دو فاريابل. هذه هي لا فونكسيون اللي غادي نبقاو نخدموا بها في الموديول ديالنا. لي دو فاريابل هما لو طرافاي لابور او لو كابيتال اللي هو لو كابيتال ديالنا. دونك كتكون عندنا لا فونكسيون ديالنا سو هاد لا فورم. دونك plusieurs hypothèses et plusieurs conditions doivent être vérifiées باش نخدموا بهاد la théorie de producteur. plusieurs conditions, plusieurs hypothèses qui sont vérifiées. La première hypothèse هي هذه. دونك اشنا كتقول هذه الهيبوثيز؟ خص لي فاكتور دو برودكسيون يكونوا adaptables à n'importe quel type de production.
يعني كنسميو هذه الهيبوثيز هذه ادابتابيليتي دي فاكتور دو برودكسيون. يعني اشنو كنعنيو بها ادابتابيليتي؟ يعني ما نقولوش مثلا هذا لو ترافاي باغ اكزومبل هذا لو سالاريي خاص غير باغ اكزومبل بهذا لا برودكسيون، هذا لو سالاري خاص بهذا لا برودكسيون، لا يعني لي سالاريي ممكن يتادابطاو مع نيمبورت كيل برودكسيون. داكوغ. دوزيام شوز هي لا ديفيزيبيليتي دي فاكتور دو برودكسيون. يعني ملي كنهضر باغ اكزومبل على لو ترافاي، ملي كنهضر على النومبر ديال لي زور، ممكن تكون 1 اور، ممكن تكون 2 زور، ممكن تكون باغ اكزومبل ان كار دور 0, باغ اكزومبل 25، ممكن تكون 0,5 انسي سويت. دونك ديفيزيبيليتي يعني كان ممكن نقسموها. لوموجينيتي هنايا دي فاكتور دو برودكسيون، يعني هنا ما كنهضروش على ليتيروجينيتي. يعني ملي كنقولوا باغ اكزومبل اون ماشين راه بحال لا ماشين 1 بحال لا ماشين 2 بحال لا ماشين 3 نفس لا برودكسيون كدير لنا. مثلا كنهضروا على واحد لو سالاريي، ملي كنهضروا على واحد لو سالاريي يعني ما غاديش نقولوا بان هذا لو سالاريي بلي كومبيتون على هذا ولا عنده ان كابيتال هيومان، يعني بحال كنعتبروهم سون هوموجين، يعني بحال يعني في ميم دوغري دو كومبيتونس. لا فونكسيون ديالنا كتكون كونتينيو، لا كونتينيتي اي مونوتون، يعني ملي كتكون كرواسونت ولا دي كرواسونت. او لو مارشي ديالنا كيكون ان مارشي de concurrence pure et parfaite. هاد marché de concurrence pure et parfaite est très important. Nous تعرفوا اشنو هما les conditions à vérifier pour dire qu'un marché est un marché de concurrence pure et parfaite. Donc انا جبت لكم هنايا les conditions à vérifier. Donc عندي هنايا la première condition l'atomicité. Donc كيكون عندنا واحد العدد كبير ديال لي زوفرور وعدد كبير ديال لي دوموندور ديال يعني ديال لي بيان ولي سيرفيس. علاش باش حتى واحد فيهم ما يتحكم في لو بري، حتى واحد ما يتحكم في لو بري. دونك خص يكون عندنا واحد العدد كبير ديال لي زوفرور و لي دوموندور. خص يكون عندنا لوموجينيتي في لي برودوي، لي برودوي كاملين سون ايدونتيك. خص يكون عندنا لا ترونسبارونس لانفورماسيون، يعني ما يكونش لا سيميتري د لانفورماسيون، ماشي واحد كيعرف لانفورماسيون واحد اخر ما كيعرفهاش. دونك هادشي كيهرس لا كونكورونس بيور بارفيت. ليبر اونتري سورتي دو مارشي، يعني كل واحد عنده الحريه انه يدخل ويخرج من المارشي. اي لا بارفيت موبيليتي دي فاكتور دو برودكسيون. دونك لي فاكتور دو برودكسيون اللي هما لو ترافاي ولو كابيتال كيتحركوا كيما بغاو من واحد لا برودكسيون لنوتر برودكسيون. دونك هادو هما les conditions à vérifier pour dire qu'un marché est un marché de concurrence pure et parfaite. Donc, la dernière chose اللي غادي نشوفوا هي la démarcation entre la court terme et long terme. Court terme اشنو كنقول court terme؟ ملي كيكون عندنا un facteur de production fixe. ملي كنهضر على long terme كنهضر على tous les facteurs de production sont variables. يعني بجوجهم كيتحركوا ممكن يتبدلوا. دونك في هادشي غير توطئه وتقديم للموديول. في انتظار ان شاء الله الفيديو الجاي باش ندخل لا ديمارش كورت، لا ديمارش ا كور تيرم اللي غادي نشوف فيها لا فونكسيون دو برودكسيون ا كور تيرم. بارطاجيو مع اصحابكم، طاقيو الناس اللي كتعرفوا، بوبليو بارطاجيو الفيديو au maximum possible. Assalamu alaikum.